متابعي قناة مايستوريا حكايتي، مساء النور عليكم وشكرا على المتابعة ديالكم. وجيت باش نكمل لكم القصة الجزء الثالث. من بعد ما قطع لي حوايجي بقيت كندفع فيه على حر جهدي، ولكن كان تصور هايج فوقي عراني وخلاني بشورت قصير ديفاردور. وقف كيلهت وجبت التليفون كيصور فيا وانا كنغطي في الحميل اللي زوقوا لي كامل بالدق. كملوا لح التليفون وبدا كيقرب لي خطوه بخطوه، ومع كل خطوه كنرجع باللور حتى كالعني الحيط. تلحى عنقي كيبوس ويهض، دورت عيني لقيت حدايا الكوكوت، ما ترددتش هزيتها وعطيتها ليه للراس. جا طايح شاد راسو بالي التليفون، بغيت نهزو حتى شدني من رجلي ودفع التليفون، ما لقيت ما ندير. ركلت وخرجت وكانت واحد الجلابة ديالي معلقة في السطح، هزيتها ونزلت في الدروج كنجري نطيح ونوض الدموع في عيني. لبست جلابتي في الدروج وخرجت عطيت رجلي للريح حتى للسبيطار. بقيت واقفة قدام وشحال تفكرت هضرات الفرملية، حنيت راسي ودزت كيت حداها فوق السيما والبرد كيصوت. كمشت كنت رعد خايفة من الدياب الزناقي، خايفة على حبيبي، خايفة من المستقبل. سديت عيني حتى كنحس بشي حد في العليا، هزيت راسي كان واحد البوليسي شاف فيا وقال تفوق ترتو مالك تلف عليك البار ولا دار الدعارة حتى جاية لهنا. ما جيت فين جاوب حتى خرج واحد الفرملي كان كبير في العمر، قال لي بلي عندي شي حد في السبيطار وما كان يجمعني حتى انا في الصافيط. طلع فيا وهبط ومشى، اما الفرملي دخل بقيت جالسه مكمشه. كان الصباح كيطلع عاد حسيت بالجوع، كلشي بدات كتزغرت، الشميسه طلعت والناس ولات غدا جايه. ندخلت للسبيطار عند حبيبي لقيتو كيحل في عينيه، شافني وناض عندي مخلوع من حالتي. هو مالك اش هاد الحال؟ شكون دار فيك هاد الشي دوي؟ شكون قرب ليك؟ شكون هاد ولد الحرام اللي حتى يدو عليك؟ شوف صافي ما ماليش والو، غير نعس قدام السبيطار وصافي. وعلاش ما مشيتيش للدار؟ وصافي راه ضرني الجوع، نوض نخلصو ونخرجو. جرني من يدي وخرجنا ضربناها بجريه، وهو جارني ما عرف حتى علاش. وقفت كنلهت وسولتو مالك علاش كنجريو علاش ما خلصناش؟ وراك جاوبتي راسك حيت ما خلصناش داكشي علاش هربنا حتى هذاك السبيطار يتخلص على زين ديك الليله. زيدي زيدي مشينا للدار، طلعنا وكان الباب محلول وحس بنادم ما كاينش. هو مدى ما جاب، غسلت حالتي وانا كنفكر في شنو كان غيطرى ليا البارح. خرجنا نتغداو برا ومشينا للمرسى، عرقنا حوت وضحك، شبعنا وخلصنا ودنا كندورو. حبي نعم بنت قلبي نعم، بيتي مني بنيت ولا وليد؟ بنت وبغيتها تطلع كتشبه ليك. لا انا بيت ولد باش يطلع راجل بحالك، ملي ما تكونش انت هو يكون معايا وانا ديما معاك عمري. قلتلو الله يخليك ليا وخلاص. شوف ديك بقيت داويه بوحدي ما كيجاوبني حد، درت كنشوف جنابي ما لقيتوش، كنقلب هنا وهنا ما كاينش. الدموع تحجروا في ليا في عيني، كنعيط بسميتو والو بنادم حاضيني حتى قفزت. ملي تحطت واحد اليد على عنقي يلاه بغيت نغوت امي، عرفتو من ريحتو. درت عنده كيعيا والدموع ما عمري نوجهي، يلاه بغيت نعايرو شفتو هزموني كفي يدي، قال لي وينو على حبيبتي كتبكي؟ وصافي صافي هاني معاك، شوفي شنو جبت لبنتنا، هادي غتكبر وتبقى تلعب بيها. وغير ما تقلقيش ليا غنشري لولدنا كره يا الله. بقيت كنشوف فيه شحال دموعي تبدلوا الفرح، عنقتو على جهدي بحال ما بقيتش نشوفو مازال. احساس كان غريب عليا، قلبي كيضرب بزاف. عنقتو ما طلقتوش حتى هو ما مسوقش الناس، بعدت عليه هو بس لي جبهتي، شد لي يدي وزدنا كندورو. تتعاشت العشيه، رجعنا للبلاصه اللي حاطين فيها الموتور، ركبنا ورجعنا للدار. غير وصلنا قدام الباب صونا ليه التليفون، حبيبتي طلعي هاني غنشوف مورد اش بغاني ونجي صدي عليك مزيان اش مصدلامي صافي. وقفت كنترعد فمي تسد، ما لقيت ما نقول ولا ما ندير حتى لقيتو مشى وخلاني واقفه مسمره. طلعت كنحس بمعدتي مقلوبه، قلبي كيشطح، كنمشي ونجي ما عارفه ما ندير. دازت مده وانا هكاك سمعت الحس في الدروج، شويه كنشوف الباب تفرح عليا بلا سابق انذار. جا قصدني صرفقني، كانت صدمتي قويه، اول مره يهز يدو عليا، اول مره ولكن ما كانتش اخر مره. سبني عايرني ما خلى ما قال ليا،
وما خلانيش تنشرح ليه. عرفت باللي مراد اللي عمر ليه راسو مزيان، ولكن كيفاش؟ ياك هو ديما كيسمع مني انا قبل كل شيء. بعد ما شبع فيا عصا وهضره خرجوا خلاني. بنت كنت وجع وكان بكي، اولا على راسي اللي ظلمني، وثانيا عليه هو اللي ما عارفاش فينو، خايفه ترى ليه شي حاجه، وخاصه هو معصب وصايق بالليل عاد. صباح الصباح عداني الناس، لكن مع غمضت عيني حسيت بشي حد كيفيق فيا. قفزت وشديت ليه يديه كنبوس فيها وكنطلبو يخليني نشرح ليه. جرني لصدرو وطلب السماحه، واخا حسيت بيه ما حاملش راسو قالها غير بزز. عاودت ليه كل شي عاد بان ليا تيقني، ناض جاهر بغى يخرج. كنت عارفه باغي يمشي لمراد ولكن ما خليتوش. شديته كلميته ودرت ليه قهوه شربها حتى تكلم مزيان. مشيت تخشيت فيه، لكن بعد مني وناض خرج للسطح. قلت ماشي مشكل، غيكون غير مازال مقلق مني ومعصب من جهه صاحبه. شويه كنسمع تليفونو كيصوني، كان مراد. هزيت التليفون بغيت نديه له، ولكن خفت ترى شي حاجه ونصدقو في المشاكل. جاوبت انا قبل ما نهضر، قال هو مراد. وفين الصاد؟ ياك غتمشي معنا الليله لديك القصاره، ما تقوليش ثاني لواه مرتي لواه كذا كيما اتفقنا ياك. قطع التليفون مسمره. اش من قصاره؟ كيفاش السيد اللي كان نايخ تصاحب حبيبته غيمشي يقصر معاه وسط البنات وسط الشراب؟ كويتها في قلبي وسكت، قلت ما غيمشيش. نط وجدت الغدا، كل شويه تقطر مني دمعه. الحسو كيطيب، ودخلت وديت صليت وخرجت نعيط ليه، ما لقيتوش. طليت عليه كان في الزنقه مع واحد الرباعه الشماكريه. هز راسو شاف فيا وجا دخل، حطيت ليه كلينا وهادشي كامل بسكات، حتى حد ما كيهضر. كمل غسل يدو مشى ناس، حتى انا غسلت المعان وجبدتها بالعصامه. فقدت السا العشيه، فقت ما لقيتوش. هزيت مونيكا بنتي كنشوف فيها وكنهضر معاها قبل ما يجي. شني الجوع، نتعمرت اتاي حتى خبيز وزيت، وجلست كنتسنى حتى يجي ناكلو بجوج. دازت ساعه ما جاش، سخنت اتاي وكليت غير بالزيت. فاتت 9، فاتت 10، وصلت 11، الخلعه شداتني. خفت عليه، خفت يكون بصح داكشي اللي قال مراد، يعني مشى يقصر معاه. هزيت التليفون عيط، لقيت والو الصولت. هزيت 10 دراهم ونزلت حاضيه جنابي. كانت مازال الدنيا عامره ديك البلاصه، كي نهارها كي ليله ديما عامره. مشيت جبت الروشاج، وانا راجعه سمعت واحد الربعه د البنات داوين عليا. درت شفت فيهم وكملت طريقي، حتى عيطت لي وحده منهم جات عندي كتبخطر وتبعوها صحاباتها داروا بيا. قالت لي الاولى كتبان زعيمتهم، هاد الزين كامل عندنا هنا. ثانيه وداتو شمكاريه حصره. قالت لهم الثالثه راه غير صحيبها وساكنه معاه. الخوادريه سمعي، الدريه اللي دخلت هنا ما كتخرج صحيحه، ولكن تي كتباني بنت الناس غشيمه ونيه اللي جاي يديرها بيك، وما عرفنا شنو لحك هنا. قالت لها الاخرى ولكن ردي بالك، هاد البلاصه خايبه بزاف، ردي بالك من داك الشماته اللي جابك، ردي بالك واش دير رجليك في داك البرتوش، راه يحكموك ولا السيكتور. دارت ليها اشاره بغا يذبحوك. بقيت غير كنشوف فيهم، كانت راحت. قلت شكرا ودرت غادا. دخلت للدار تديت عليا وعيطت ليه مره وجوج وثلاثه ما كيجاوبش. بقيت شويه وعاود صونيت، جاوبتني بنت هضرتها ثقيله من صوتها باين سكرانه. سمرت تبلوكيت، ما لقيت ما نقول، قطعت وجلست كنبكي بقلبي شاعله فيه العافيه. قلبت البيت كامل سفالي عليه، شنت في راسي وليت حالتي حاله. حتى بدا كيطلع النهار، عاد جحل الباب لقى الدنيا مرونه بصوت سكران. واو واو اش هذا؟ يقدر حبيبتي تجنات؟ وقفت ومشيت عنده باغا يعطيني شي تفسير. في كنتي وعلاش الشمس ظلامي ما نساتش كتسناني؟ سولتك فين كنتي؟ دفاني وزاد، كنت مع واحد صاحبي مو مريضه. صاحبك وجاي من عنده سكران؟ وشكون هذيك اللي جاوبتني دوي ياك من الفرمليه؟ هزيدو تسمه وهبط على حنكي. علاش تصوني ليا؟ علاش شديت حنكي ما متيقاش؟ كيفاش علاش نصوني ليك؟ لحظه الليل ومازال ما دخلتي مع راسك فين كنتي؟ خفت عليك. وما تخافيش عليا، ديها في راسك. ما حسيتش براسي تصرفقتو. هنا جعر عليا ودار، سد الباب مزيان وجبت الصمطه وجلس كيشحط فيا، زوق ليا الحمي كامل. هادشي ما كفاش، قطع ليا حوايجي وتلحى عليا، اغتصبني حبيبي، اغتصبني كواني في قلبي حبي، اغتصبني بكل وحشيه بلا ما يحن فيا، بلا ما يشوف ويراعي العشره اللي بيناتنا. حبيبي اغتصبني.
كمل بالسروال وداز نقاس، خلاني منشورة في الأرض والدم سايل من داتي كاملة بسبب البزيم ديال الصنطة. كان الألم اللي في قلبي ما يبانش قدام صحتي، ما قدرتش نوض ولا نتحرك، الدماء كيهبطوا بوحدهم بالحس بلا صوت. سهيت ومشات ذاكرتي الأول ليلة لينا بجوج اللي كانت كلها حب. ضحكت بجنب، سديت عيني ما عقلتش على راسي، حليت عيني كنحس براسي ثقيل، كان تحت الظلام. نظرت شفت في الساعه اللي معلقه كانت 8، نعست بزاف. شفت في راسي لقيتو ملبس ليا بيجاما ومتكيه في بلاصتي، حيت البارح نعست غير في الارض، اغتصبني وفي الارض. سديت عيني وحليتهم ودورت راسي لجنب، كان جالس حدايا فوق الارض شاد راسه. شفت فيه شوفه مطوله، شوفه بارده، حس بيا ونطق هو حاني راسه. سمحيلي سمحيلي عافاك، ما حسيتش براسي والله، سمحيلي. دار شاف فيا وكانت دمعه هابطه من عينه وعيني حمرين. عافاك ما حسيتش براسي، لعبوا لي على مخي حتى سكرت. سمحيلي عافاك، راه كنقسم لك بالرب الكعبه، حتى كنبغيك انتي شمس ظلامي، انتي نور حياتي، والله حتى كنموت عليك بوحدك. جلس على ركابيه شاد في يديه وكيطلب، نزلت دمعة حارة من عيني. كي ندير نسمح لواحد اغتصبني، خاني تكرفس عليا، هاني ضربني، تغيبني كاع، كي ندير؟ بقات كتردد في ودني ديك كان بغيك بحال شي بير وقدام عيني كيدوز الشريط اللي قلت البارح. مسحت دموعي بالخف وابتسمت ابتسامة استهزاء، ما عرفت واش ضحكت على راسي ولا على اش. عرفتي شنو درتي ولا لا؟ سمحي لي عافاك، ما عقلتش على راسي، كيفاش ما عقلتش؟ كان كيدوي وهو معصب، عرق وجهه بارد، لا طالما كان كيعجبني منظرو وهو معصب، لكن دابا لا. ليش غيتعصب؟ ليش انا اللي خصني نتعصب ونبكي؟ انا ماشي هو. خرج، ما بغيتش نشوفك. شاف فيا شحال وناض، خرج خبط الباب ومشى. حبست دموعي ونط خرجت للسطح يضرب فيا البرد، واخا كنحس بتحتي مشى. طليت بانوا لي البنات ديال البارح مجموعين كالعادة، حطيت سلوم وطلعت الفوق داك البيت وجلست على الحافة. بقيت مدة هكاك، شوية هبط صادفت معاه داخل وريحت الكار سابقه، شافني طاح في الأرض على ركابيه، ما قدرش يهز رازو، كيطلب السماح وراسو لتحت. قلبي تحرك، واش ندير؟ راني كنبغيه، ما قديتش نشوفه في ديك الحالة. نزلو دموعي ومشيت عنقته ومسحت عقلي من داكشي ودرت بحال ما وقع والو. دازت سيمانه كنا عايشين فيها مزيان كيف الاول وحسن كاع، صافي بديت كنسى ديك الليله. كنا كنخرجوا مره مره كلشي بخير، من بعد رجع كيف كان، ولا ما كيجيش تال ثلاثة أربعة، مره مره ما كيجيش بالليل كاع، وملي كنهضر كيشتني بالصنطه يزوق ليا الحمي، وإلا كان ما شابعش مع البنات الزنقه طبعا حيت كيجي عامر عكر ريحه العيالات، كيكمل فيا ويغتصبني باش يخوي فيا كبتو. أملي صبح عليه الحال كيجي يطلب الصباحه بالدموع. كان سمح ليه، كان صلي وكان تعرب بيهديه، وليت كنقول ديك الكلمه ديال مسامحك غير باش ما يزيدش، حيت وليت كنعيوفو وهو في ديك الحاله. كنوكلو نشربو نكسين نقيه نصب نحوايجو وانا حايفه راسي وعايفاه، ومع ذلك ما قادراش على فراقه. ودازت ايام وايام كثيره، حتى لواحد النهار طلع لي الدم وعييت من هاد الحاله. بقيت كنمشي ونجي في البيت كنتسناه، كانت الخمسة وهو مازال ما دخل. كان في بالي نجبد ليه موضوع الزواج، حيت في نظري هو اللي غيرد لعقله. جا دخل حيط كيلوحو الحيط، وقف شاف فيا وقال اشنو تاني منا؟ خصني ندوي معاك. ما باغيش، ما فياش، راسي كيدور، غنمشي بحالي نعس الغدا. جمعت قوتي كلها وجريت وقلت تزوجني. هو دار زيد ديال السما. عاود كيفاش تزوجني؟ انا نتزوج بوحدة موسخة بحالك؟ حتى ولا بين رجليك قادوس دواد الحار، نجي انا نديك مني تاك بنت الحرام؟ تصدمت، لا شي حاجة كانت بزاف على قلبي وعقلي باش يستوعبوها. هزيت يدي وصرفقت ولا حر جهدي، يلا بغيت نهز اليد الاخرى شدها ردها لي اللور، حتى سمعت الطرطقات. جيت طايحة في الارض شادة يدي، ما خلانيش نحس بيها، حتى ركني بحر جهد الكرشي. تبعها بركلات كتار، كيركل فيا وكيدفل ويسب مع كل ركله، كيخرج معها السم من فمه. هبط جرني من شعري دفئ لي راسي للحيط، ما حسيتش بها كيما حسيت بالشلال اللي هابط بين رجلي. طليت كندم، هو غير شاف ديك الحاله خرج كيجري هرب، هرب وخلاني. بقيت مصدومه في راسي،
غوت على حر جهدي، على الله نطفي الكية اللي في قلبي. طحت مغيبة ما عقلاش على راسي، كنشوف كل شي بيد قدامي بحال شي ضو قدامي عاميني، حتى ولا كل شي كحل ظلام في ظلام. ما عقلتش على راسي حتى حليت عيني في السبيطار على صوت الغوات. دورت راسي كانت دايرة عليه فاصمة، حليت عيني بشوية كنشوف نفس الفرملية ديال داك النهار نطيفة مع بنات الحومة. إلا عقلتو عليهم كانوا ودني كيصفروا، ما سمعتش كيقولوا. خرجت الفرملية وجاو داروا بيا، عطاتني وحدة منهم الماء، وقفوا كيشوفوا فيا طبعا بشفاقة. هزيت عيني في أمينة اللي قلت ليكم زعيمتهم اختي أشطرة. ملي حسيت براسي شنو زول جاتني الضحكة وانفجرت بالبكا. طبعا أشطرة، حبيبك اللي بغيتي، حبيبك اللي عشقتي وضحيتي على ودو بكل شي، ضحيتي براسك بحياتك بوالديك بالعز اللي كنتي فيه، طلع كذاب خاين وغدار. وها هو وصلك حتى السبيطارات كلك فاصمات، يديك ما عرفتيها مهرسة ما عرفتيها مجبرة، راسك مغلفين وتحتك ما حساش بيه. داروا بيا البنات امل وامينة وفتيحة، كيسكتوا فيا حتى دخلت ديك الفرملية. انتوما باقين هنا؟ راه دويت معاكم، هزوا عليا ديك خيتي وخرجوا في حالاتكم عليا من هنا. امينة قالت الله يلعن والديك، هضره وحده البنت كتموت، سواء غتخرجي فحالك ولا غنشوه امك الفيديوهات راه باقين عندي. الفرملية شافت فيا وقالت اشنو قلت لك؟ بدات الفرملية كدوي والبنات كنحس بيهم بغاو يسكتوها باش ما تكملش هضرتها، اما انا فكنحس بقلبي كيخبط. ها انتي جيتي عندي حالتك حاله مزوقه بلا طراس الصمطه، ولا من فوق هادشي كامل دري في كرشك ميت. ما عرفت ما نقول ليكم، نحط السيلو ونقطع هاد الدفتر دابا ولا شنو؟ ما عرفتش كيفاش نوصف ليكم احاسيسي، ما عرفتش كي ندير نوصف ليكم الكويه اللي حسيت بيها في قلبي. الضو اللي ضربني في صحتي كامله، الدمعه اللي نزلت حاره على خدي، صرفيقة اللي حسيت بيها في ديك اللقطة. الدنيا صرفقتني، ما عرفت نضحك ما عرفت نبكي ما عرفت ما ندير في ديك اللقطة. نود نخسر راسي ولا نقتلو، هو كيف قتل لي ولدي كيما قتل لي ولدي اللي كان ينور حياتنا. نهار اللي بغيت منه يتجمع كان غادي يجي وليدي يزيد ينور حياتنا. قتلني وقتلو وقتلني وقتلو هو، قتل قتلني قبل ما يقتل روح. مالي هاد ذنب في كرشي، كان اكبر احلامي نشد بنتي ولا ولدي بين يدي. هو حدايا فرحانين وكنضحكوا مع ولدنا، كيفاش نقول ليه البنت اللي شريتي ليها مونيكا تلعب بيها راه قتلتيها قبل ما تخرج للدنيا؟ كيفاش؟ والدري اللي حلمت نشوف كتلعب معاه كره راه قتلتيه بيديك. تسمكت في ديك اللقطه، صوت مشى حيد سيرو من تبع حوايجي اللي كانوا عامرين دم. جراتني الفرمليه وقالت فين غاده؟ حطيك حبي. قالت لها أمينة فوتيها عليك، تخرج السينما ولا تلقي راسك في البورنو. هادشي سمعتو مضبب، خرجت غادة بخطوات تقال كيضربوا فيا الناس ويزيدوا، ما كنشوفش قدامي بسبب الدموع اللي واقفين ليا في عيني. استغفرت ربي وقلبت على شي قرعه هاد الماء ما لقيتهاش، قررت نخرج نجيبها ونجي بالتخبية. خرجت بلا ما نشعل الضو باش ما يشوفني حد، حليت الباب وزدت مع الكولوار حتى حليت فمي. لقيتهم في وضعية مخلة بالحياء وهي عجبة الحال، دست بالزربة باش ما يشوفنيش. أصلا خدامين شكون تسوق ليا؟ دخلت الكوزينة حليت الثلاجة تحنيت كنقلب على شي قرعة حتى حسيت بشي حد ملاصق معايا. قفزت رجعت للور، الخلعة راكباني وأنا كنرجع للور هو كيقرب من الضو ديال القمرة اللي داخل. بانوا ليا شوية ما تفاصيله، كانت الحيطة بيضاء كرشو سابقه عطيت شرفي بخاطري وتغتصبت من بعد ودمع دريتي مشى، ولكن ما نخليش شي واحد اخر يقيسني. دخلت فيه بركبتي بين رجليه ونزلت عليه بالقرعه هاد الماء اللي كانت متلجه وقاصحه لراسو، طاح شاد راسو ما درتش مرايا. خرجت طايره ما عرفتش فين نمشي، كنشوف هنا وهنا والو في الاخر، وكلت امري الله وطلعت للبيت سطح وكالعاده ما كانش. ياك ما سحب ليكم لقيتو خايف عليا؟ لا ما كانش. دورت راسي في البيت كان مرون، ظنيت انه كان معصب بسبابي وقلت وقلب البيت، ولكن خاب ظني ملي شفت الزيف اللي مخبيه فيه ذهبي مليوح في الارض. فهمت البلان ودست جلست في الارض ساهيه بعيد وكنخمم حتى جا دخل صحي شويه. ما هدرتش معاه، فرشت ليه ضحكه وانا خرجت للسطح كيضرب فيا البرد. كنفكر في ولدي اللي مشى قبل ما نشوفه ونهزو بين يديه. صبرت وكويتها في قلبي
ما بغيتش نقولها ليه، بقيت هكاك سطلع النهار. دازت ليام او بالضبط 10 ايام، حالي ما تبدلش، عاد زدت تكفست، كيخرج في العشيه ما كيجي حتى كيطلع الفجر. كنكون انا مفرشه ليه ونعسه بعيد عليه، ملي كنفيق كندير فطوري ونخلي ليه، هو اللي كيبقى نعسه لوحده جوج النهار. كتوصل العشيه وكيخرج وانا كنهز مونيكا بنتي ونطلع للسطح، ندلي رجلي وانا جالس نتعاود معاه ونشكي ليا همي كيشي مسطيه. فلوس المصروف سالاو، ما وليتش كنلقى ما ناكل. يومين الاولى طلبت طلبت، ديك المره اللي كانت عطاتنا الفراش في الاول مسكينه بقيت فيها وشافت من حالي وعرفات فيا شنو طاري. نهار الثالث ما قديتش نهبط عندها، تعطيني فطرت بنص خبزه صغيره كارمه واتاي بعيد ديال البارح. وصل وقت الغدا ما تغديتش، تعشات العشيه ما كليت والو. وصل وقت العشاء ما تعشيتش، غير جالسه وكنخمم وكلشي كتزغرت. اما هو فغبر ليه الاثار نهار كامل، وانا في عزته وتتحل الباب وتحل فمي بالصدمه. كان داخل معنق وحده وهي حاطه يديها بين رجليه، لابسه نص جبر وثلاثة دراري اخرين منهم مراد وجوج بنات اخرين، يعني 4 دراري وثلاثة البنات كلهم هازين قراية شرا في يديهم. مراد بصوت شبه سكنان، وصاحبي واش كل شي وانا نشد فيكم النوبة ولا كيفاش؟ جابوا واحد وقلنا لك سيدي صبر، رفاتي عندها بريكول تكمل وتجيني مع نسكرو مزيان غادشي وتضرب لك الطريف، تحكو البنات كاملين تحكى من داك الشي. درت كنشوف فيه في حبي اللي لحت وحده في الارض، بخاو كيمارسوا الفحيشه قدامي وكيوجدوا البلايص والشراب. ما فهمت والو، بحال ما كايناش، بحال انا ما كنبانش ليهم. صار في الزناقي مع بنات الزناقي وسكت، اغتصبني وسكت، ضربني وسكت، هاني في كرامتي وسكت، قتل لي ولدي وسكت. ولكن صافي الكاس فاض، غرام الحب تجاهه ما بقاتش، تحول كلشي لكره وحقد. ما فهمتش كيفاش قدر يديرها ويجيب ليا البنات الزنقه قدام عيني. بنات الزنقه اللي كيشوفهم كيولي كلب قدامهم، ويجي عندي انا يهز عليا يدو، هيت نصبر هيت. ولكن صافي هزيت قرعه الشرب حتى للسما وخبطتها في الارض، كاملين دارو كيشوفوا فيا. غير شافوه كيقرب ليا وبداو كيضحكوا. هو اش درتي انت؟ نسولك انت، انت اللي اش درتي؟ نسولك انت، خليتيني تنبغيك، هربتيني من دارنا، بعدتيني على والديا، سكنتيني في الخنز وصبرت معاك، خديتي لي شرفي، رديتيني ضحكه، خنتيني مع بنات الزناقي ما مره ما جوج، دخلتي تلقاه السكنه اللي نقيتو وفرشتو وانت سكران، حيطي لوحك الحيط وخناشي السيما باش خدمت هاد البيت، طلعتهم على كتافي. ديك بنت الفشوش اللي كتخاف ضفرها يتهرس لاثر الرمله على ظهرها. اغتصبتيني مرات كثيره، ضربتيني وزوقتي لي الحمي، خليتي بنادم يشفق عليا، قتلتي لي ولدي، قتلتي، واش عرفتي شنو هي؟ قتلتي لي طرف منك، كنفكر شي كان غيكون بدايه لينا بجوج، بدايه حياه نقيه. ولكن اش درتي؟ اش قتلتيه؟ ديتي ذهبي وفلوسي اللي نهار هزيتيهم، قلت غنبنيو بيهم مستقبلنا بجوج، ولكن انت ديتيهم، خسرتيهم على بنات الزنقه وخليتيني كنسعى وكنطلب وكنبات في الديور. بنات الزنقه عرفتي دابا اش درتي دوي؟ ها عارف؟ ما خلانيش تكمل هضرتي، اللي كل حرف منها نزلوا معاه دموع كثيره. هز يدو تلسما وزل على حنكي حتى دار وجهي مع ذلك، مسحت دموعي ويلاه بغيت نكمل هدرتي. زادني ترفيق اخرى كيترجل عليا قدامهم زعما لحني في الارض، وراني قدامهم وراكم عارفين شنو غادي يوقع. ما راعش لشحال رغبتو وطلبتو، وما شافش يديه المسخين اللي لبستهم ليه باش يرحمني وما يديرش فيا هكا. شاقت بحر داكشي اللي كيدير، حسيت بيها في قلبي وانا كنسمعهم كيضحكوا ويصفروا، وهو ناض كيتبعها براسو عجبو الحال بحال دار انجاز عظيم. نزلت دمعة حارة من عيني، قلت صافي هادشي كفى، ولكن اش نتسنى من واحد قتل ولدو؟ ناض بكل ثقة في راسو دفل عليا وقال دراري عيطوا لفاتي بلا ما نجي، ندوزو الليلة بهاد خيتي كيشير ليا، وباش نفرحكم هي ديالكم كاملين منين ما بغيتو،
تمن فمها ما كاينش مشكلة العشرين. حسيت بحال الصدل ديال الماء متلج كب عليا، حسيت راسي فيه مصدومة. كيفاش؟ لا ما تيقت، لا والله ما تيقت، اللي سمحت ما تيقت، حتى شفت مورات الباب وججرني من رجلي، انا اللي كل عريانة تلح فوقي. اغتصبني بوحشية، كمل وناد خلاني شرويطة وهكاك دازوا عليا كاملين بربعة بأبشع الطرق، وهكاك دوز ديك ليلة كاملة. انا وليت شرويطة صافي، ما بقيتش قادرة نتنفس بمرة، ما بقيتش كنحس بصحتي، ما بقيتش كنحس بروحي، ما بقيتش كنشوف راسي بنادم، ولا كيبان لي راسي غير شي ميكة الزبل مليوحة برا. لا لا، ميكة الزبل حسن مني في ديك اللقطة، وليت باغا نطير. جلدتي نقطع اللحم اللي قاسوه وعفنوه، الصوت مشى ليا، صحتي كلها فاشلة، بقيت كنشوف السقف ما قاداش النوض. في الاخر شهدت وسديت عيني كاو، ما عرفتش شحال داز ديال الوقت. حليت عيني كنحس براسي ثقيل وصحتي كلها مضبوطة، ما قداش نقيسها. دورت عيني للساعة، كانت 12 الليل، يعني نعست نهار كامل. نط بشوية كنت مازال عريانة، وحدة راسي محطوطة 20 درهم مكمشة. وقفت كندور في داك البيت، طاحت عيني إلى البلاصة اللي كلينا فيها وتقسمنا الماكلة، البلاصة اللي ندمجوا فيها أجسادنا بكل حب، أول مرة اللي فقدت شرفي فيها، البلاصة اللي سهرت الليل عليه وهو مريض، المونيكا اللي شرالي وحلمت بنتي تلعب بيها. بقيت كندور في بلاصتي وكنشوف البيت ساهية، ما كان رمش، راسي كان مرفوع، حسيت بالدوخة، حسيت بالقهرة ملي فقت من أحلامي وتفكرت ليلة البارح. طحت في بلاصتي كنغوت ونصف راسي، دخلت في واحد الحالة اللي بزاف، ما كنتش حاسة براسي اش كندير. قلبت البيت كامل، هزيت موس وشرت لحمي، اللحم اللي قاسوه دوك الشمايت، انتفت شعري كامل. في الاخر طحت مهدودة في الارض، كان بكي ونشهق، وفي كل مرة نتفكر ولدي اللي مشى ليا قبل ما شدو بين يدي، كنزيد في وتيرة البكا والغوات. قوتي مشات، خاصة ما واكلاش يومين، زحفت توصلت للطواليت، عمرت سطل وكبيتو عليا كامل، هبط محمر بسبب الحمي اللي شرطتو. بقيت مدة هكا كنعمر سطل ونكبو عليا، على الله نقي راسي من الوسخ اللي دار فيا هذاك. خرجت كنجر في رجلي، هزيت السروال واسع والتيشورت لبسته، مجمعت شعري ودرت زيفي، وقفت في الباب كنشوف هاد البيت اللي عشت فيه بزاف، عشت فيه المر كتر من الحلو، ومع ذلك ما تنساوش لي لقطات عشقنا والايام الزوينه اللي دوزنا. دورت راسي في البيت مزيان بحال اخر مره غنشوفه، بحال كنودعو. طاحت عيني على ديك 400 ريال مليوحه في الارض، ضحكت جنب، طولت فيها الشوفه وخرجت وانا معوله نرجع كي كنت من جديد، معوله نرجع عند والدي اللي طبعا هيقبلوني وما يفرطوش فيا، انا نرجع نقرا ونأسس راسي كيما كنت بلا بيه وغنسى كل شيء. خرجت وانا ما في جيبي ريال، تفكرت امينه وقررت نمشي عندها، هي تقدر تعاوني. دقيت الباب طلعت عليا، غير شافتني سدات الشجره متتخبط، فهمت راسي وزدت وانا غدا كنسمع شي حد كيعيط ليا. درت كانت أمينة جات كتجري عندي، هاي هاي فين هذا؟ جاوبتها واخا ما عندي خاطر، غنرجع لدارنا أمينة. فرحت ليك أختي والله، بالي ما عندكش ياك، حشمت نجاوبها لكن فهمتني، جبدت من جيبها 150 درهم حطتها ليا في يدي، هاك أختي، ما عرفتش تسميتك ولكن اللي عانيت منه تنقص وما بغيت وما بغيتش تدوش شي وحدة أخرى منه، خاصة شي وحدة بحالك. سير أختي وعيشي حياتك ورجعي كي كنتي، انتي ماشي ديال هاد العيشة، ربي معك. تأثرت بهدرتها بزاف، أول واحد يحن فيا من قلبه، عنقتها بكاع قوتي، طلقتها ومشيت على رجلي كنسول على أقرب محطة ركبت ورجعت لمدينتي. حطني الكار كنشوف الناس فرحانة باش تهبط، تعنق حبابها اللي تلقاو ليها بكميات كبيرة من الحب. دورت عيني كنقلب على نتلا حتى أنا في حضنه ويرحب بيا، مي في الاخر ما لقيت واحد، لقيت غادي كراياتي مازالين تابعيني حتى لهنا. تحركت بخطوات ثقال، خرجت من المحطه كندور في جنابي، واي قنت دزت منه كطيح في بالي شي ذكرى دوزت معاه فيه. كاين اللي عرفني وبدا كيوشوش، كاين اللي ما عرفنيش ما تسوقت لحتى شي واحد، كان في بالي غنرجع كي كنت، غنرجع اسمي ماشي اسم الشمس ظلامي. تحركت بخطوات ثقال حتى لقيت راسي في البحر، بقيت غادة معاه توصلت لبلاصتنا، البلاصة اللي عرفته فيها، اه البلاصة اللي كانت نقطة البداية. هنا خلعني، هنا غنى ليا،
هنا عنقني، هنا لعبنا، هنا ضحكنا، هنا أول قبلة لينا، هنا عرض عليا الزواج، وهنا عرض عليا الهروب. نزلت مع حارة على خدي بصحتها بالزربة، ما رضيتش أو نقول ما بغيتش نلوت ديك البلاصة بشي حوايج خايبين. خليها نقية، خلي ذكرياتها نقيين. تحركت للدار وقفت شحال كنشوف فيها، بانوا لي الدواب طافيين، الباب مسدود. بقيت معجبة حيت هادي هي الوقت اللي كتخرج ماما تسقي الورد اللي بحالها. مشيت جهة الباب دقيت كنتسنى نسمع صوت ماما، ولكن للأسف ما جاوبني حد. دقيت وعاود دقيت ولكن ما لقيت حتى جواب. زدت بغيت نمشي بحالي حتى سمعت شي واحد كيعيط. درت كان خالي ابراهيم، هو غارديان في الفيلا اللي حدانا، رجل كبير وقديم تما. با ابراهيم، البنت. درت عنده ولكن ما عرفنيش. نعم سيدي. با ابراهيم قال كتقلبي بنتي على شي حد؟ شتك كتدقي في ديك الفيلا؟ في مشاو ناسها. تكى على واحد العصا كان هازها وسرح بعيد وعينيه مدمين. يا بنتي، هاد الدار كانت على غير الفيلات اللي هنا اللي كلهم صداع. هاد الدار كانوا ناسها لاباس عليهم، مولد الله يذكره بالخير كان راجل كريم، وخا كان قاسح مع بنته بزاف. بنته اللي كانت وريدة شهدها عسل. عسلة بنتي كانت آية في الجمال، لا من جهة أخلاقنا ولا زينها اللي اعطاها الله على غير البنات، كان يتمناها أي واحد، بنته ولا مرته ولا أخته ولا كانت بوحدها عند أمها الله يرحمها. لا لا لا، كيفاش أمي ماتت؟ أنا ماما ماتت؟ لا ميمكنش، ماما مشات وخلاتني. ما يمكنش شي ام تخليك بتعبين الديابيك؟ لا ما يمكنش. قصيت دوزت بزاف، عشت وسمعت بزاف، ولكن تل ديك الكلمه اللي بزاف عليا هرساتني، حطماتني، قتلاتني بزاف. ما عرفتش كي ندير نوصفها عليكم، شي حاجه اللي بزاف عليا. في الوقت اللي احتاجيتها مشات، ما لقيتهاش كي ندير نصبر. انا سمعت بودني ماما ماتت، مشات وانا مازال ما عنقتها، مازال ما شبعت منها، مازال ما عمرت ودني بصوت ضحكاتها، مازال ما شبعت من حنانها، مازال باغاها تخاتم عليا، وملي نوض بابا يخاتم عليا تكالي عليا الدقه وتجي فيها هي. مازال بغيتها تشد ليا في يدي وتعلمني لوح الخطوه. ايه يا ماما، هذا هو الوقت اللي بغيتك في جنبي، اللي بغيتك تعلميني نزيد حيت صافي فشلت، رجلي طاحوا للارض. صافي يا ميمتي، صافي ماما مشات. بقيت كنشوف فيه ودموعي واقفين في طرف عيني، داتي كلها كترهد، نفسي تحبسات، ما قدرتش نقول والو. كنتسناه يكذب، هدرته كنتسناه يقول شي حاجه اخرى، يقول لي غير كنضحك معاك، دخلي ماما كنخبيه ليك مورا الباب كتسناك، لكن حتى شي حاجه من هادشي ما كانت. با ابراهيم كمل هدرته، كانت دايرها في عينيها وهي كذلك. شحال جلست معايا ملي كانت مازال صغيره، شحال تعاودنا قدام البحر اللي كانوا عيوناتها ما شاء الله بحالو، كان كلشي كيبغيها، ولكن مع ذلك الحساد والحقاد ما تقلوهاش يا بنتي، لعبوا ليها بعقلها، حتى بغات واحد الولد الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار، الله يرزيه في مأزق ليه كما رزانا في ديك البنيه. يا بنتي بسببه ماتت المرحومه، مليها رب البنت، والله اعلم وجدها بالزاز. مهم الحي كامل سمع غوات امها بديك الليله وهي كتبكي وتنوح لربي اللي خلقها. وفي ديك الليله نيت امها ما صبراتش وطاحت بسكته قلبيه، هزوها مات في الطريق الله يرحمها. تماك الخبر دعت في المدينه، وباها مرضاش، سخط السخط الكبير على بنته ومشى لكندا وعمرو جا. حتى واحد النهار اللي كان جا هنا هو مرته الجديده الله يسمح ليا، ولكن كانت قد بنته. باقي الهضره ما سمعتهاش حيت ودني بداو كيصفروا. اش هادشي يا ربي؟ صدمة من ورا صدمة، حتى لينا نزيد نصبر، حتى لين ماما ماتت بسبابي، با تزوج مرة أخرى، عايش ما مسوقش، أخباري اللي داعت، فينا هو المستقبل اللي جيت على ودو؟ فينا هي ميمتي اللي طريقي كلها وأنا كنتخيل عناقها كي غيكون؟ فين با اللي تمنيت نسمع رضاها مرة أخرى؟ اللي بان ليا رجعت خط تحت في الأرض، صافي ما بقيتش قادرة نصبر. قسم بلوكية ساهية والدموع شلال من عيني. تحضر عندي وبقى مودة كيشوف في عينيا. انتي هادي انتي يا بنتي، انا غوت على حر جهدي، علاش ربي علاش عنقني وحن فيا بقى كيمسد على شعري ودموعي سايحين. بنت مولات الفيلا اللي خدام فيها بابا ابراهيم ما كانش كتحملني. ابراهيم شكدير تماك؟
مخلي الخدمة باش تجمع اللام مزيان. جات وقفت علينا. شكون كنشوف؟ بنت الضال الكبيرة اللي جابت العار وقتلت امها وهربات. نود ليها ولكن اش بصيفتي اش هدرتها كلها صحيحة. حضرت راسي وسكت. سمحي لينا لالا. لالا واخا ندخلها عندي غير هاد الليلة، راه ما عندها فين تمشي. شناهو انا ندخل داري هاد الجرثومة؟ سي با بوسيبل. نو اصلا ما كانش كيحمل باها. يلا تبعني عندك بزاف ما يدار. دار كيشوف فيها ما لقى ليا جهد. واخا لالا بنتي تفكرت باك قبل ما يمشي، خلى ليا واحد البريه نعطيها ليك، لا ربما رجعتي شي نهار. واخا ابراهيم انا هنا تترجع. مشى ورجع كيجري مخبي شي حاجه. عطاني ديك البريه، جبت جوج تفاحات وقرع هاد اللي عطاهم ليا بس على راسي بعد ما وصاني ومشى. كان الظلام قرب يطيح، خديت داكشي وهبطت لحدا البحر. سيت بعيد كندور في راسي كاع هادشي اللي طرالي، الروتين اللي كنت عايشه فيه، القرايه في كندا، حب الخير اللي كنت باغا ندير، رجوعي للمغرب لقائي به، تقربي منه، علاقه حبنا كنقصد حبي ليه، زواجنا اللي ترفض وقسوه بابا علينا، هروبي معاه، العفن فين سكنت، تماره اللي ضربت، ليالينا الزوينه ضحكنا وفرحنا ثم الاغتصاب، ضربه الخيانه، العنف اللفظي والجسدي والتكرفيس والسعايه والطليب اللي طلبت، البياتة في ديو الفساد وفي الزناقي، ولدي اللي مشى قبل ما نشوفه، رجوعي الاصلي باش نكمل اللي بديت. كنلقى ماما ماتت بسبابي وبا سخط عليا ومشى تزوج بعد ما شوهته وخليت البادي والغادي داوي عليه، ودابا تشردي هنا. هنا ضربت دائره كبيره ورجعت في الاخر نقطه البدايه. هاني جالسه في الرمله قدام البحر، القمره فوقي ونسيم البرد كيلعب بيا. ولكن واش ديك البنت هي هادي؟ لا ما كنظنش. تحسيت بشي قطرات الماء فوق وجهي، حليت عيني على امل القهوه، ولكن كيفاش؟ المستحيل ان يتحقق. كانت واحد البنت لونها مخطوف شافتني وحليت عيني، عاد ارتحت، شربتني ما مشات، وهكاك دوزت شهر تما. راسي ولا كيضرني بزاف، ما زاد اكد ليا شكوكي، حوايجي تقطعو. كان بات تما فوق الرمله بوحدي مع ذكرياتي، فين ما بان لي شي دري كنجري عندو طامع يكون هو، ولكن للاسف عمرو كان هو. الماكله كانت كنبقى بالجوع النهار كامل، وفي العشيه كنمشي نشوف اللي خلاو الناس، كنهزو ناكلو ولا ندور على البراكس، واللي تسير على كل لسان، بنت فلان، بنت الضال الكبيره، راهي فين كانت الناس، راهي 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 الى اخره. وليت كندوز كيلعنوني الناس، كاين اللي كيضربني كاع. البولي شحال مره جاو داوني، حتى ولفوني تما مابقاوش كيوصلوني. تحرش تحرشني يوميا، حتى كنعس كنفيق كنلقى شي واحد كيتلمس فيا. جوج مرات تعرضت للاغتصاب، كنت كنواجه هادشي كامل برودة، صافي قلبي برد، عقلي تصوت فشلت، ما بقيتش قادره ندير شي فعل، وليت راضيه بكلشي، كنتسنى الموت امتى توصل. كان بابا ابراهيم مره يجيب لي ما ناكل حتى الصباح. واحد النهار جاب لي شي صرف، بنتي شفت فيه وابتسمت. بابا ابراهيم هكا بنتي، هاد البركه جمعتها لك، حيدي من هنا، تكرفستي بزاف. عنقني وبس لي على راسي وصاني تهلا في راسي ومشى. شفت في يدي كان فلوس قليله، فكرت شحال وشحال في الاخر، قررت نرجع عنده. دنيت غادي يكون ندم في هاد الشهر ويكون حس، وبانت ليه بلاصتي، قلت غيكون تفكر حبنا وغيقبل بيا ونبداو حياتنا من جديد. مشيت وبديت وبديك الحاله المحطه كانوا يجريو عليا، توريتهم الفلوس، قطعت ورقتي وطلعت للكار، شديت بلاصتي، كانوا قدامي جوج مزوجين، هي محجبه هو بلحيتو، كريشتها سبقاها، شفت في يدهم كانوا الخوات مبينه مزوجين. حنيت راسي مخبيه دموعي، بصراحه ضرني قلبي بزاف، شحال حلمت علاقتنا تكون هكاك، مي ما كتبش. صبرت راسي باللي اللي جاي غيكون زوين، جلست وقلع الكارت تاني الناس، توصلنا حسيت بشي حد كيفيق فيا. حليت عيني، كانت ديك البنت ورجلها بعيد كيشوفوا في الارض وكيتسنى مرتو، هي ابتسامه بريئه. نودي اختي راه وصلنا، هادي اخر محطه للكار. قلت لها شكرا اختي، بغيت نوض ولكن شتها كتمد ليا قرعه د الماء ومصحف صغير. اختي الطريق كلها انت كتهلوتي، شحال من مره غوتي بواحد السميه، ومره مره تعيطي على ولدك. بصراحه اختي ما عرفت اش وصلك لهاد الحاله، ولكن تشبتي بالله سبحانه وتعالى، هو بوحدو قادر يفاجئها عليك، وهذا راه غير امتحان من عند ربي. هاكي شربي شويه الماء باش يفوتك الحال، وخلي هذا معاك، قد ما قريتي وتقربتي من اللي خلقك قد ما سعدتي في حياتك. الكريسون كيحيط باش نهبطو،
بس على راسي بكملات. انت حاجه ما تستاهل اختي، وانت فنانه ما شاء الله، ما تستاهليش تهلاي في راسك وما تنسايش طريق الله. قلت لراجلها عطيتها المصحف اللي شريت قبيله، بس على راسها ها علاش كنبغيك، كتفكري في غيرك قبل راسك. نشري انا الام ولدي مصاحف ماشي غير واحد. عنقاتو مشاو كيضحكو وداو بالي معاهم. هبطت من الكار وخشيت المصحف في جيبي وشربت القرعه كلها ولحتها. شحال كنت محشى الماء، كنت كنشرب ديال البحر مالح، ولا كنسلت في جرادي في جرادي ونشرب من تيوات. مشيت طايره وانا كنفرنس، كنتخيل انا كيف غيكون، كنتخيل الطريقه باش غيطلب السماحه، كنتخيل حالته كيفاش غنلقاها ملي بقى بلا بيا، كنتخيل اول ليله لينا من ورا هادشي كامل، كنتخيل اللقطه اللي غنقول ليه بلي مسامحاه، واللقطه اللي غنسمع منه تاني كلمه شمس ظلامي. دخلت للحي كنضحك، ما مسوقاش لحالتي اللي كانت حاله، حوايجي مقطعين، لحمي باين، كلشي مغبر، وجهي مغير، شعري منصوف واقف في السما. كان همي هو امتى نتلاح في حضنه. دورت عيني في جنابي كنشوف بنادم واقف كيشوف فيا، عينيهم مدمعين ما فهمت والو، كلشي كيشوف فيا بشفقه، كلشي واقف كيشوف فيا. دنيا وقفات في ديك اللقطه انا وسطهم، ضحكتي بدات كتلاشى، كنشوف فيهم كاين اللي هبطوا دموعو، كاين اللي بغى يهضر وما قدرش، ما فهمت والو. قد ما زدت كنزيد نشوفهم في ديك الحال، كاين اللي تابعني كاع، وليت كندور وسطهم كي الهبيله ما فهمت والو. جريت للدار، تعرضت لي امينه كتبكي، شدتني وداروا بينا شي ناس. قالت لي علاش رجعتي، علاش ما كانش عليك تجي؟ دويت متحمسه، كيفاش علاش؟ رجعت عند حبيبي. شيرت ليهم للدار، انا نسيت كل شيء ورجعت عنده، غنسامحو امينه وغنبداو حياه جديده، انا نسيت كل شيء صافي، انا رجعت لحبيبي. الناس كانوا شاهدين على حبي ليه وعشقي ليه، وكذلك على عذابي معاه، لا حول ولا قوه الا بالله. شوفي سكتات كتمسح في دموعها، وامان متكي عليها حبسه دموعها. واحد المره، بنتي ما ديريش فراسك هكا. انا ما بقيت فاهمه والو، حسيت براسي وسط عزو، قلبي بدا كيخبط، خفت تكون وقعت لي شي حاجه. شنو طاري؟ اش واقع؟ كنحرك في امينه بالجهد باش تقول لي والو، ما دواتش غير كتبكي. طلقتها ومشيت كنجري للدار نطمئن قلبي. سمعت واحد الكلمه من ورايا اللي قتلتني، اللي كانت اخر قرطاسه في قلبي تقتلني. خسرت ماما، خسرت ولدي، وحسيت بداك الاحساس، حيت في ديك اللقطه خسرت روحي، خسرت نفسي، خسرت اخر حبه اكسجين في حياتي. ديك الكلمه كانت بحال شي خنجر تغرس في قلبي، مئات والالاف المرات في الثانيه وسط قلبي. نهري مسكين على الحاله باش جات، باش تلقاه في الاخر مزوج وعايش حياته. قلبي تشلل، عقلي تبلوكا، كنسمع غير صفار في ودني. وقفت درت كنشوف اللي قالها، كنتسنى شي واحد يكذب ديك الهضره، كنتسنى يخرج من شي بلاصه يقول لي غير بغيت نعس بكون ضحك معاه كشمس ظلامي، بغيت شي واحد يفيقني، بغيت نحل عيني نلقى كلشي سراب. ما بغيتش هاد الحقيقه، ما بغيتهاش، ما عرفتش كي ندير نقول ليك باش حسيت في قلبي. نصبر على كلشي، على كلشي، ولكن هادي لا. كيفاش صبرت مع هاد اللي تراسي على ودو، بغيتو، عشقتو، ضحيت بكلشي على ودو باش يتزوج؟ قولوا لي واش باش يتزوج؟ نهار رجعت نصحح كلشي ونبدا من جديد لقيتو مزوج. لا ما يمكنش، اكيد كذوب، اكيد شي مقلب هذا، لا ما يمكنش، هو ما يديرهاش. ايه كيمشي عند بنات الزنقه، ولكن ما يقدرش يقش شي وحده من غيري في الحلال، لا ما يمكنش، لا ما يمكنش. وكيبغيني غير انا هي شمس ظلامو، انا شمس ظلامو، ما يمكنش يشوف غيري، ياك بوحدي اللي كاينه، ما يقدرش ياك، ما يقدرش. هو وعدني عمرو يتخلى عليا، انا شحال مصطيه ما غنثقش الهضره اللي سمعت، حيت وعدنا بعضياتنا عمرنا نثق في شي حد من غير بعضياتنا. وهادو كيقولوا لي تزير زوج، منيتهم قالوا لك تزوج، واش منيتك يا بنادم؟ كيقولوا لي حبيبي تزوج، ما كيعرفوش يكذبوا. لا غيكون اللي قال ليهم يقولوها ليا باش يخلعني كيف ديما. مسخوط بغى يخلعني هذا، شفتوه هي قال لك بغى يخلعني. حبيبي داكشي ما نثيقوش، انا ضحك وكذب عليا في كل شيء، تلحبنا لا اصلا ولدنا جاي في الطريق، ميمكنش يخليه. اوف اش كنقول انا، ميمكنش يخليه عاد، ميمكنش. اش نسميوه، جاسم؟
الا نسمي في قمر. قمر زوينه، صافي غنقولها ليه، غتعجبو بزاف، غنديرو شي عرس مطرطق وغنعطي ليكم كاملين، غنطلع في العماريه وغنقلوح ليكم الورد. ياك حبيبي، يا انا تزوج حبيبي، مشى وخلاني حبيبي تزوج، مشى عند وحده اخرى. كواني في قلبي يا ربي، كواني في قلبي، علاش علاش؟ ياك بغيتك، ياك عشقتك، ياك تقت فيك، ياك ضحيت براسي على ودك، ياك عذبتيني في حياتي ورجعت نضوي لك حياتك. علاش ظلمتي ليا حياتي؟ علاش خرجتي ليا؟ اش درت ليك؟ شنو ذنبي؟ قل لي، درت شنو درت ليك؟ من غير انني بغيتك ورديت بدل على ودك، علاش درتي ليا هادشي؟ هربتيني، اغتصبتيني، دليتيني، وعذبتيني، وقتلتي روح في كرشي، وعذبتيني في حياتي، ومع ذلك ما نسيتش حبك. علاش درتي ليا هادشي؟ علاش؟ والمفاجاه اللي غتصدمكم هي منين خرج لعندي، هذيك هي اكبر صدمه وقعت ليا، وهادشي اللي غادي تشوفوه معنا في الجزء الرابع اللي غادي يكون اخر جزء في هذه القصه. ما تنسوناش من التعاليق واللايكات، وكثروا لي جيم لي جيم بزاف، حيت كندير مجهود كبير باش نقرا لكم القصص. خليت لكم الراحه.